إذا مستمعنا اليوم في دوازتي غادي نقترح لكم خبيزات صغار ممتازين للعيد والطريقة ديالهم سهلة. نتمنى أنكم تجربوهم. نحتاجو في المقادير لرابعة ديال طحين فورس، غادي نحتاجو كذلك رابعة ديال طحين ديال القمح، قبيصة ديال الملحة، معلقة كبيرة عامرة ديال الحليب بودرة الحليب غبرة، 4 المعالق كبار ديال الزيت الرومية، معلقة كبيرة ديال السنيدة، معلقة كبيرة كذلك ديال الخميرة المعجونة ديال الخبز. وغادي نحتاجو اكيد المدافي اللي غادي نجمعوا به العجين. باش نجمعوا العجين غادي نحتاجو كذلك تقريبا واحد شويه ديال البافو، داك الخشخاش اللي بحال الحبه السوداء، داك الرقيق اللي كنديروه في التزيين ديال الخبيزات. غادي نحتاجو كذلك شويه ديال الزنجلان وشويه ديال زريعات ديال الكتان. هادو الزرارع اللي غادي نديروهم في هاد الخبيزات. غادي نحتاجو تقريبا بيضه، غادي نحلوها واحد شويه وشويه ديال يعني هاد الزرارع كذلك غادي نزينوا بهم وغادي نوريكم الطريقه. غادي نعاود بالنسبه للمقادير باش نحضروا خبيزات صغيورين بالنسبه للعيد اللي ممكن ان ناكلوا بهم هكا شيوات ديال العيد ان شاء الله. فاحنا غادي نحتاجوا في المقادير باش نحضروا الخبز غادي نحتاجوا 4 ديال طحين فورس، 4 ديال طحين ديال القمح، قبيصه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الحليب غبره حليب بودره، 4 المعالق كبار ديال الزيت الروميه، معلقه كبيره ديال السنيده، معلقه كبيره ديال الخميره المعجونه ديال الخبز. المدافي غادي نحتاجوا شويه ديال الزرارع، يعني البافون يكون عندنا داك الخشخاش، الزنجلان باللوان بجوج، اما اللي عندنا الزنجلان داك ديالنا العادي اولا داك الزنجلان الابيض حتى هو كيجي ممتاز في هاد الخبيزات، وزريعه الكتان. هادو هما الزرارع اللي غادي نستعملوا. وغادي نحتاجوا كذلك بيضه مطربه، هذه باش غادي ندهنوا يعني كالعاده غادي ندهنوا الوجه ديال هاد الخبيزات. بالنسبه للطريقه يعني بطريقه عاديه، بالنسبه لهاد المقادير تقريبا غادي يخرجوا لنا واحد 15 حتى ل 16 كويرات صغيورين يعني ديال هاد الخبيزات. واكيد على انه الا طبقتوها وعجباتكم ممكن انكم تضاعفوا الكميه، نص كيلو حتى الكيلو ديال طحين فورس، وتخرجوا كميه وتحتفظوا يعني طيبوهم وتحتفظوا بهم في المجمد، يعني حتى تبغيو انكم يعني تحضروهم، حتى تبغيو انكم يعني صافي تحطوهم عاد ديك الساعه. كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. مهم هذا الاقتراح كيخرج تقريبا 15 حتى ل 16 كويره. بالنسبه للطريقه، الطريقه سهله. غادي ناخذوا يعني واحد الاناء غارق ولا قصريه صغيره وغادي نخدموا فيها يعني هذه العجينه بالطريقه العاديه. غادي ننزلوا هذاك الطحين 4 ديال الطحين فورس مع 4 ديال الطحين ديال القمح، غادي نضيفوا قبيصه ديال الملح، نضيفوا معلقه كبيره ديال الحليب غبره داك الحليب بودره، نضيفوا كذلك 4 المعالق كبار ديال الزيت الروميه، معلقه كبيره ديال السنيده، ومعلقه كبيره ديال الخميره المعجونه ديال الخبز. نخلطوا هاد المقادير كلها وغادي نجمعوها بالمدافي، يعني كنجمعوا بالمدافي وشويه بشويه حتى كتجمع لينا العجينه. ومن بعد ملي كتجمع لينا كندلكوها مزيان. هاد الخبيزات يعني كيبغيو الدليك، ضروري العجينه نبقاو ندلكوها حتى كترتق، يعني كتولي رطبه في يدينا صافي كطيب بزاف يعني ورطبه وكترتق. يعني ملي كنبقاو ندلكوها كنبداو ترتق لينا في يدينا فكنعرفوا على انه راها واجده. ومن بعد مباشره ملي كتدلك لينا مزيان وعاد ديك الساعه كنضيفوا في اخر مرحله، كنضيفوا في الاخر كنضيفوا هاد البافو والزنجلان وزريعه الكتان. هادو كناخذوا معلقه من كل واحد، يعني معلقه من البافو، معلقه من الزنجلان داك البيض ولا الاحمر، ومعلقه من زريعه ديال الكتان. يعني هاد الزرارع كلهم نهزوا منهم معلقه وكنضيفوهم على هاد العجينه. ومن بعد يعني يعني باش كتجي مخلطه حتى لداخل كتجي فيها، يعني كنعاودوا ندخلوا فيها هاد الزرارع اللي درنا معلقه ما كنكثروش، معلقه من الخشخاش بافو، معلقه من الزنجلان، معلقه من زريعه الكتان. ثم كيف قلنا مباشره كنغطيوها بواحد المنديل يعني بطريقه العاديه ونخليوها يعني كتخمر تقريبا واحد نص ساعه. ملي كدوز واحد نص ساعه ناخذوا هاد العجينه ونشكلوا منها كويرات صغيورين، يعني ما تيكونوش بما انه يعني في الفطور ديال العيد اولا يعني في العيد الاضحى دائما في الاعياد تنديروا خبيزات اللي هما صغيورين كيجيو يعني حتى في الشكل ديالهم راقيين، يعني كيكون خبز بلدي مصايب في الدار ولكن التزيين بطريقه عصريه. ملي ناخذوا هاد العجينه ملي تكون خمرات يعني غطيناها بواحد المنديل وخلينا كتخمر تقريبا واحد نص ساعه، من بعد 30 دقيقه من بعد نص ساعه كناخذوا هاد العجينه وكنشكلوا منهم كويرات صغيورين تقريبا قلنا غتخرج لنا 15 حتى ل 16 قطعه. ومن بعد كناخذوا هاد الكويرات وكندهنوهم بهذيك البيضه، ناخذوا الشتاء وهذيك البيضه اللي حلينا
كنهزو منها وكندهنوا الوجه ديالها والجناب يعني مزيان بهذا البيض. ثم مباشره كنحاولوا اننا نزينوا بالطريقه ديال الزائد. يعني قبل ما نفلحوها نزينوا، مثلا ناخذوا 4 الخبيزات نزينوهم بهذاك البافو الخشخاش، 4 الخبيزات اخرين نزينوهم بزرع الكتان، 4 الخبيزات اخرين مثلا نزينوهم بالزنجلان الابيض او الزنجلان العادي. ثم مباشره ملي كنكونوا درناهم كناخذوا لاطه ديال الفران، نحاولوا اننا نرشوها بشويه ديال الطحين ولا نديروا ورق الطهي، ونحاولوا نحطوا هاد الخبيزات هادو اللي درنا فيهم اللي دهناهم ودرنا فيهم كذلك الزرارع. وعاد ديك الساعه كناخذوا اما داك الموس الماضي داك الراس ديالو، اما يعني غازواغ اللي كتكون خاصه كنديروها لهذا كنحطها في المجر ديال الكوزينه، كتكون جديده وهي اللي كنفلحوا بها بما انه كتكون ماضيه ما كنستعملوهاش استعمالات اخرين، وانما كتكون جديده وتكون عندنا يعني في المجر ديال الكوزينه. ملي نبغيو نديروا هاد التفليحه ديال زائد هكا في الخبيزات باش كيجيونا بحال اللي كيتباعوا في الباتيسري واللي كيتباعوا بثمن شويه طالع، ومن بعد كنحاولوا اننا نفلحوهم بلا ما نوصلوا ديك التفليحه يعني للداخل ديال العجينه، وانما هي من الفوق كنفلحوها بشكل افقي وبشكل عمودي باش كتجينا شكل ديال الزائد. وملي كيكونوا اصلا هما زيناهم حتى في التزيين ديال هذوك الزرارع اللي غاديين بعد ما كنكونوا دهناهم بالبيض، ملي نبغيو يعني نحاولوا اننا نزينوهم نحاولوا اننا نديروا بحال تقريبا تزيين ديال الصفه. يعني كنديروا دوك الخطوط هكا طويله، فنديروا خط هكا ديال زرعه الكتان مثلا افقي وزرعه الكتان كذلك بشكل يعني عمودي باش كتجينا زائد. يعني مباشره كنكونوا حنا زينا بهذيك الطريقه. يعني ممكن انكم ديروا زرعه ديال الكتان والخشخاش والزنجلان الابيض مثلا ولا الزنجلان العادي ديروا في الوجه كامل ديال هاد الخبيزات. كيف ممكن انكم تاخذوا هاد شويه مثلا ديال البافو شويه ديال هاد الخشخاش وتحاولوا انكم ديروه مباشره ملي كتكونوا دهنتوا الوجه ديال الخبيزات بالبيض مباشره، ما ديروهاش على الوجه كله وانما بتزيين اخر كديروا يعني من الفوق حتى لتحت بشكل افقي وبشكل عمودي باش كتجينا الطريقه ديال زائد. يعني كتكون مزينه هي اصلا بالتزيين ديال زائد هكا بهذاك الخشخاش اولا بالزنجلان اولا بزرعه الكتان. عاد ديك الساعه كدوزوا عليه يعني الموس ماضي باش كتجينا ديك التفليحه ديال زائد من فوق داك الزرارع، اولا كيف قلنا بديك الشفره ديال الحلاقه اللي كتكون يعني الغازوار كيكون يعني ماضي وكيكون خاص غير بهذه كنديروا في كيف قلنا في الكوزينه كنحتفظوا به غير لهذا التزيين ديال هاد الخبيزات. ثم مباشره كنعاودوا نخليهم يخمروا المره الثانيه تقريبا ساعه اخرى، وعاد ديك الساعه كنطيبوهم بالطريقه العاديه كل سيده على حسب الفران ديالها. فهذه مقادير قليله كيجي يعني خبز ممتاز فيه غير 4 ديال الطحين فورس، 4 ديال الطحين ديال القمح، مقبيصه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال حليب غبره، 4 المعالق كبار ديال الزيت الروميه، معلقه كبيره ديال السنيده، معلقه كبيره ديال الخميره المعجونه ديال الخبز، والمدافي اللي غادي نجمعوا به هذا العجين. هادو كلهم كنخلطوا هاد المقادير كلها مع بعضياتها ثم كنجمعوها بالمدافي وكنبقاو يعني كنجمعوا المدافي حتى كتجمع لينا العجينه. ملي كتجمع لينا العجينه كندلكوها مزيان، كتبغي تدلك حتى كتولي رطبه في يدينا وكترتق. وديك الساعه كنضيفوا معلقه من البافو، معلقه من الزنجلان، معلقه من زرعه الكتان، غير معلقه ما كنكثروش، وكنعاودوا ندلكوها واحد شويه باش كتخلط هاد الزرارع فيها. ثم مباشره كنغطيوها بواحد المنديل نقي وكنخليو هاد العجينه يعني حتى كترتاح واحد نص ساعه 30 دقيقه. من بعد 30 دقيقه كناخذوا هذيك العجينه وكنشكلوا منها كويرات، قلنا كويرات صغيورين غتخرج لينا تقريبا 15 حتى ل 16 كويره صغيره. ثم مباشره كناخذوا هذوك الكويرات كنستفوهم في لاطه ديال الفران مرشوشه بشويه ديال الطحين ولا مفرشه بورق يعني الطهي بابي كويسون. وعاد ديك الساعه كناخذوا بيضه كنحلوها واحد شويه بالفرشيطه وناخذوا الشيته وكندهنوا الوجه والجناب ديال هاد الخبيزات بهذيك البيضه وكنزينوها اما الوجه ديالها كله بزرارع اما نديروها التزيين ديال زائد هكا بشكل افقي وشكل عمودي غير زائد، وكيبقاو يعني فراغات اللي هما خاويين ما فيهمش التزيين. ومن بعد يعني كناخذوا موس ماضي اولا كيف قلنا الغازوار وكنحاولوا تكون جديده وكنحاولوا نفلحوا الوجه ديال هذوك الخبيزات بطريقه ديال زائد وباش كيبان لنا داك التزيين هكا ديال الزرارع. قلنا الزنجلان وداك البيض اولا الاخر اولا البافو اولا زرعه الكتان كنزينوا بهم يعني كل 4 ديال الخبيزات نزينوهم بشويه من هاد الزرارع يعني بشكل مختلف. بالنسبه للبيضه اللي غادي نزينوا بها الوجه ديال هاد الخبيزات ضروري اننا نخلطوا معها 2 معالق ديال الماء بارد، نسيتهم يعني بيضه نحلوها مزيان في الزلافه مع 2 معالق ديال الماء بارد كنخلطوهم مزيان. وعاد ديك الساعه كندهنوا الوجه ديال هاد الخبيزات وكنديروا الزرارع وديك الساعه كنعاودوا نخليوهم يرتاحوا واحد نص ساعه اخرى 30 دقيقه.
ثم كندخلوهم الفران حتى كيطيبوا كيتحمروا وكنقدموهم فكيجيو ممتازين مزينين بالزنجلان الابيض بالبافو كيف قلنا داك الخشخاش بالزريعه ديال الكتان وصحيين في نفس الوقت ومصايبين في الدار. نتمنى انكم تجربوهم واكيد على انه بالنسبه لهاد الخبيزات كيخرجوا 16 كويره يمكن لكم تضاعفوا الكميه 6 كيلو ديال الطحين فورس والطحين ديال القمح او كيلو من هاد الانواع ديال الطحين مع هاد الزرارع وبالصحه والراحه.